اللحظات غادي نودعوا واد لاو باتجاه بلاصة اخرى ان شاء الله. صافي صافي واخا. هانتوما اخوت، واش كاين شي خبزه ب 100 ريال في المغرب كامل بحال هادي وسخونه على الصبح؟ يلا مدرا هذيك ماشي خبزه. شنو المدرعه؟ دير هاد المدرعه. ها اجي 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 تشوف. هانتوما يوسف مسكين ما بقى فيه الحال. بقى فيه. من اسبانيا، هولندا، فين مورا. ان شاء الله نوصلوا بخير وعلى خير للوجهه الموالية ان شاء الله. خليكم معنا في هذه المغامرة كما كتشاهدوا معنا. عاد دابا وصلنا. صراحة الطريق كانت شوية مكرفصه مع الدبا، واخا ما كاينش شي كيلومترات بزاف، ولكن الحمد لله على كل حال. وصلنا دابا قدينا l'autoroute ديالنا. المهم ما غادي يبان والو دابا حتى الظلام ان شاء الله، وغادي تشوفوا الاجواء كيفاش دايرة في واد افرطن. ندوزو فيها واحد النهار ولا يومين، وديك الساعة ثاني نشوف البلاصة اللي فيها غادي نمشي ان شاء الله. كيف عين البيضاء؟ عين البيضاء ديال طريق صفرو. ديال طريق صفرو. هذه هي العيطه ديالها. طويجين مع العشراني ياك. ثاني في الجبل في ورزاك، ودنا في كتامه، ودنا في منيروس. جيراني عروسيين. ها؟ عندي واحد جيراني عروسي. صباح الخير عليكم الشباب، كسمحتوا لاباس عليكم. يوم جديد، بلاصة جديدة، بلاصة اللي هي واد افرطن. المهم الحمد لله صبحنا بخير وعلى خير. البلاصة البارح ما غاديش تبان لكم حيت كان الظلام، داكشي علاش ما بينتهاش. المهم هاد النهار هذا راه غادي نبينوها وغادي نبينو المنطقة مزيان. صراحة بلاصة اللي تستاهل الزيارة، واد اللي زويون. ونخليكم معنا في هاد النهار هذا وتشوفوا les activités اللي غادي ندوزو ان شاء الله. المهم نوضو في الصباح دابا نمشيو نصليو ونفطرو وعاد نوريكم ديك الساعة البلاصة، ولا غادي نوريكم واحد ال partie من البلاصة. عاد نمشي نتوضا نصليو ونفطر، وفاش كنا تنعوم عاوتاني نوريكم شي فيديو اللي مزيان. خليكم معنا في هاد اللقطات كاملين في هاد اللحظات. البلاصة تبارك الله، شوفوا كيفاش دايرة. بالصحة والراحة. صحتكم. فلا تبان. الله يحفظك. الله إذا صبحت دقدق. الله يحفظك، الله يسهل عليك. فين با عثمان؟ كي جاتك البلاصة اخي عثمان؟ كي جاتك الاجواء؟ فين اخي محمد كصبحتي؟ بخير هاني، الله يسهل عليك. تما كما كتشوفوا البلاصة صراحة واعرة، بلاصة زوينة. فيما مشينا كنشوفوا الشعار ديال ياك ديال الجمعية. هانتوما كما كتشوفوا اللحظات اللي زوينة هنايا، الشلال كيفاش داير ديال الماء، الاجواء كيفاش دايرة. مشيو نشوفوا هذاك مراد شنو كيدير. صليتي عثمان؟ توضيتي ولا مازال؟ انت يلاه بحالي ما قدرتيش تفيق، ما قدرتيش حتى تفيق. مشيو عند هذا السيد هذا نديرو معاه واحد mini vlog. السلام عليكم خويا مراد. وعليكم السلام. هذا الواجب دابا الاشكال اللي كاين اخوتي هانتم هو اجي تشوف البصاره كي داير. تحياتي للاخوات، ولكن ضروري الاذن. بسم الله زيد. السلام عليكم. الصحة والراحة اخوتي، الله يلا بخير. كي داير بخير هاني، الله يحفظك الله يسهل عليك. مزيان اخويا. هذا الزيت اجي نشرحوا لك بصله. هذا الزيتون كحل، هذه خبيزه على العواد، هذه فرماج ديال لاباشكي باينة هذه. هذا درتي الزعتر تما بالي داك الشيء كحل ولا غلطان ديال المصطفى. لا اذا يوسف هو اللي صوب لنا. يا خويا خالد ديما يا يوسف هو اللي تابع ليا. تبارك الله عليه والارجاء. انت ها هو، ولكن الكاس كنشاركوا به كاملين الحمد لله. الله يلا بالصحة والراحة بصحتكم. خويا خالد تبارك الله. سامي انت شنو الكلمة ديالك هادشي؟ سامي كياكل. سامي تيعرف. انا غير غادي. انا غير غادي. انا غير غادي. انا غير غادي. الله يلا بالصحة والراحة بصحتكم. واحد عصام، عصام راسكم بقيتو كتفيقوا والو، واش بغا يفيق عصام؟ الله يلا بالصحة الله يسهل عليك. رجعوا الكلمة لمورا شنو؟ والو خويا انا جالس هنا كنتسنى الطوبيس على ما يمشي. السلام عليكم. نبينوا بعدا تحياتي لكم الاخوان. ها انتم كما كتشوفوا مراد تبارك الله عليه. المهم البلاصة راه مازال غادي نزيدو نستكشفوها بلاتي شوية، نستكشفوا البلاصة، نستكشفوا المكان. استكشاف. الاستكشاف راه اعمق من الاكتشاف. ولكن الاستكشاف كتبحث. بزاف. شوف، الاستكشاف كتمشي جهة اخرى، اكتشاف كتمشي لهادشي اللي حنا فيه. تبارك الله عليك اخي مراد. المهم بلاتي شوية غادي نكتشفوا البلاصة كما قال مراد. يلاه اكتشفوا البلاصة ونكتشفوا الحوايج اللي فيها مزيان. ايوا ان شاء الله مازال غادي تشوفوا بزاف د الحوايج. المهم خليكم معنا في هذا الفيديو هذا. انت حنا يوسف نمشيو دابا نصليو، غادي نفطروا ونكملوا داكشي كامل. صافي باش نديرو من هنا. تبارك الله على اخوان، هما يستخدموا دابا الشواهد الاخوان ديالنا، الشواهد التقديريه. انتم كما كتشوفوا رحله الساحل الشمالي، الرحلة المشتركة. تحية الاخوان كاملين. هذه افاق الجمعية الفاسيه للدراجه. من قلب واد افرطن. عطيونا كل واحد سمع سميتو ونوض عندنا. هما الاخوان اللي غادي يتسلموا الشواهد ديالهم، تبارك الله عليهم. جيو وقف عندنا. بعد ما فطرنا وسالينا الاخوان، انتم كما كتشوفوا المنظر كيفاش داير، تبارك الله هذاك الشيء يا سلام. ثم كما كتشوفوا واد افرطن كيفاش دايرة. شوف كتبان لكم les tentes من هنا، هذا كيفاش مطونطيين. شوفوا السيري ديال الماطر كيف تفين، تبارك الله. الدراري هنا تبارك الله داك الشيء ناضي. احنا بلاتي شوية غادي نضربوا شي عومه، نعوموا ونشوفوا الاجواء كيفاش دايرة هنايا. واخا هي الاجواء تتبان مزيانه مبدئيا، ولكن نزيدو نستكشفوا الجمالية ديال البلاصة. ايه هما خص الناس يتهلاو في البلاصة، لا من ناحية ديال الناس اللي كيجيو لهنا هاد المنطقة هادي وكيزوروها، خصهم يخليوها نقية، ولا من ناحية ديال تا الناس المنطقة خصهم يزيدوا يتهلاو فيها باش الناس يستقطبوا، باش يجيو ناس اخرين. حيت كل ما تهليتي بحاجة كل ما تزيد تجيب استقبال ديال الناس وحدين اخرين. ها انتم حتى الناس ديال البيكالات هما راه جايين لهاد البلاصة هادي، وحنا غاديين في البلاصة. حتى البيكالات راه تيجيو تبارك الله عليهم، كيزوروا المناطق. شوف داكشي كتيبان من هنا، ها البلاصة فين كنت واقفة هنا. الصراحة view اللي زوين اللي واعر بزاف. هو واحد توفيق اللي ديما حاضر ناظر، ياك توفيق ديما حاضر ناظر. توفيق تحياتي ليه، مول كيجي الاسطورية. شي كلمة اخي توفيق. الله يحفظك لينا ويخليك لينا خويا خالد، تو جميع الاخوان. الله يحفظك اخويا توفيق، جميع اللي كيشوف هذا الفيديو تراب الرجال، ديروا abonner. تبارك الله عليك اخي توفيق، تبارك الله عليك. انتم كما كتشوفوا مشيو دابا عند الرئيس عصام، شوفوه شنو كيدير. واحد عصام هو تبارك الله عليه ديما حاضر ناظر معنا. سير لي صور لي التريري. الله خويا هذه هي التريري بالله. التريري فين با عصام؟ شي كلمة اخي عصام. الله يحفظك. تبارك الله عليك اخي عصام، الله الا لا ديما مزهلنا. ضروري نديروا شي حركة ما نبقاوش مقصين. ضروري اخويا والله، ضروري. الدراري كاملين هما. كبير. صوروا دابا وخرج. المهم اخوتي بلاتي شوية راه حنا غادي نمشيو نضربوا عومه ونكملوا معكم الفيديو ان شاء الله. نشوف هاد اللحظات اخوتي، نشوفوا يوسف شنو كيدير، نطوا عنده شوف شنو كيدير. هابطين دابا في الدريجات، الحوت كاين بزاف. شوفوا هاد الحوت هذا كيفاش داير. شكون اللي لعب ولا شي حاجة الدم. هانتوما شوفوا يوسف شنو لقانا هنايا. شوف ما نحبش. شفتني شنو بقيت اخي يوسف؟ انت كبير اخويا، خلينا كثير الحوت ناضي. شوف شحال. سير سير مع الباب، سير. راه الخط حتى لهيه. نجيو على راسنا. جيت فين في هاد الاثناء بعد ما فطرنا راه كيغسلوا الماعينات. عطيتيهم الخبز كلاوه. انتم غادي نطعموهم اخوتي الخبز. كيضرب. لا لا، حلو صغير وغير. هذه اللي ما فهمتش شنو هي، هذه اللي ما فهمتش شنو هي، شنو تتعرف؟ لبسنا الحوايج هاد العومان دابا. تحياتي. غادي نمشيو نضربو شي عومه. وريهم تكون لي فيه، وريهم لي فيه، وريهم لي فيه. عومه تكون حزينة وزوينه. شوفوا ديك الاجواء تحت الماء كيفاش دايرة. احنا غادي نصور لكم شي فيديو تحت الماء يكون ناضي، ياك يا يوسف؟ شوفوا الحوت. قبيلة عرفتي. شوفوا الحجيرات، شوفوا داك الشيء المنقي، شوفوا اجواء ديال الواد. انتم راني قربت ان نوريكم، نبدل لكم ال vue، وغادي تشوفوا الناس كيفاش مطونطيين وداك الشيء كيفاش داير. انتم الاخوان. ونقيس كاع. انتم شوفوا الخيام كيفاش دايرين، الطريقة كيفاش دايرين فيها الخيام. عثمان باغي يحمقنا ويدوخنا. المهم اخوتي راه حنايا ان شاء الله غادي نمشيو نضربو سطيات عوينات اللي كانوا حزينين. خليكم معنا في الفيديو وفي الاجواء ديال العومان، شوفوا اجواء كيفاش دايرة ان شاء الله. يا ربي يا العري. انتم حنا قربنا للواد، شوفوا الاجواء كيفاش دايرة هنايا. انتم شوفوا الشلال كيفاش داير، شوفوا خريروا المياه عندك شنو طاح؟ غير ما قال حوايج ما غير من عندك راسي راسي. انتم شوفوا الشلال كيفاش داير. انتم الاخوان دابا راه حنا غادي نعوموا وتشوفوا البلان كيفاش داير. لا هو انت ما قلبتيش شنو كاين تحت. بارد ويلي. انتم الاخوان دابا حنا تنعوموا حنا كنعوموا عومه نقية، حنا نتحشاو لكم تحت الماء وتشوفونا تحت الماء كيفاش البلان كيفاش داير. مع الحوت. ها هو محمد، تحياتي. جيت. خالد شنو العتبة؟ نهبط نقلبوا على سبونج بوب. والله لا نمشيو فين با عثمان؟ مزيان خالد. لاباس. شحال هادي ما تشوفنا؟ شحال هذا اخويا؟ هذه مدة طويلة. مدة طويلة. من يامات كنا هابطين من داك الحجر. يوسف كان كيفركل. يوسف من أعز الناس. خويا خالد صاحبي. اجواء ناضيه هنايا في الماء، كلكم تشوفوني فوق الماء. يوسف قال لكم واش تشدك شي صافي، هبط شوف، هبط سيد. وصافي كتبوا لي يوسف في الكومونتيرات يقرا واش كيبان داكشي مزيان، واش كيتسمع مزيان. عندك تقرب. يلا هما الدراري الشباب كيعووا تيعووا بالناموسيه ديال النعاس. تسطا تسطا ضرب شي تسطيه. رحمة الله. سير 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 وات. تقي يلا سير عتبة سير. انا نصور دابا. ولا ملوي داك. ملوي على يديك؟ لا لا انا نسيت راك داير. يلا سير عتبة تحت الماء عتبة. تحت الماء ماشي فوق الماء. ودير اللعيبة عتبة. دير اللعيبة عتمان، دير اللعيبة للناظر. شكون هذا؟ الخضرة ولا الزرقاء؟ السمك العوام. السمك العوام. السمك العوام. عطيني وحده، عطيني وحده. هاك. لبسوا نظاظر ديال السمك العوام. تنغرق. دخل لك الماء، دخل لك الماء. قلت لك تدخل لك الماء. علاش؟ فيها الماء، واش فيها الماء؟ خصك ولا خاوية؟ راه فيها شوية. ودابا اثرها الامياه الى جوارها. الشف الى مجاريها. مجاريها حبيبي، مجاريها. في هاد اللحظات الاخوان دابا غادي نمشيو لبلاصه نقيقيه باش نستكشفوا واش كاين شي حوت مزيان ولا والو. ديك البلاصة بحال اللي خروضوها بقوة العومان، خروضوها الناس مابقاش تبين مزيان، خصك حتى تهبط القاع على هامور. المهم نمشيو لهاد البلاصة هادي اللي نقيقيه، شوف تبارك الله النقاوه. شوف نستكشف دابا. هي راه كانت بحال هكا، فهمتي؟ هي راه كانت بحال هكا. دابا هنايا غادي نقيو هاد الكاميرا بعدا. هنايا غادي تبان لنا. اسماك العنيده. شوف القهوة، شوف الناس اللي يقوي عليا. صراحة ما غارقاش بزاف. المهم نشوفوا هنا صح. داكشي ناضي. هانتوما يوسف تحشى. زيد دخل داخل، ما تخافش اصاحبي. الله انا نجي حداه، عيشو انا وياه تلاقى. دخل. مساج ياك؟ والله الا مساج. حس بواحد الراحة. شوف بعد ما عملنا اخوتي، عملنا ضربنا عومه، دزنا للشلال، صلينا. دابا جا الوقت باش نرتاحو شوية وندوزو بلاتي شوية نتغداو، نشوفو شي حاجة نتغداوها. ايوا ومن بعد نشوفو من بعد شنو غادي نديرو، نشوفو اين activité غادي نديرو. صراحة هاد الاجواء هادو واعرين بزاف هنايا في هاد البلاصة هادي، صراحة مكالميه وفيها الناس نقيقيين والهدوء، كاينش اللي برزطك ما كاينش اللي اديك. صراحة البلاصة زوينة، خاص الانسان يستغل الظرفية ديالو في الزيارة ديالها بحال هاد المناطق هادو، لحقاش يستاهلوا. هادشي اللي كاين اخوتي. شي منيور شي منيار ولا منيار طلبها كبيرة اخويا. طالب بيا التيد، بيا التيد. صافي في هاد اللحظات اخوتي غادي نغادروا الوجهة ديالنا اتجاه فاس ان شاء الله. المهم حنا جمعنا l'équipement ديالنا، هذا هو الواد اللي كنا فيه. المهم ديرها تقريبا شي 8 وقسمين ولا 8 وربع، ننطلقوا ان شاء الله من واد إفرطن اتجاه فاس ان شاء الله. وهادشي اللي كاين اخوتي. المهم الى عجبكم الفيديو ما تنساش ديروا j'aime، commentaire، تابوناو معنا في اليوتيوب. وهادشي اللي كاين، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي ان شاء الله.